يلكم كل ساعة ينزف دم، وادريها منكم قوي ينسانا حتى العم، وادري الاهل بالاكل كل ساعة ذبة وسن، شي انت كل الوفا وانت الشمل واللم، روحي اضحي الك وروح بقفص تلتم، يبا الشيعة ريحة علو كل ساعة من هالدم. عيد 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 عيد. علي علي شمدح شكتب شوصف، صدقني القلم بيدي يحتار. علي انت الولي ويا حيدر الكرار، يا ابن عم الرسول وحامي الجار، علي ما يحبك يدخل النار. علي ورسول الله ولد عم، ومن يعجز الطب يصير مرهم. علي من تراب رجله بحر زمزم، علي وبس علي شال السيف العدل فقار، علي شارك محمد كل الاسرار. كنا نحب الموت ابدا ما نخاف، لان قبة علي بصف المقبرة، ولغت بغداد عاصمة العراق، الشيعي من هاليوم عاصمة النجف. الله الله. امس جاني شخص قال لي تبكي شبيك، وعلى شفافك ضحكتك ليش مصلوبه، ابكي على العراق صار مثل حسين، فوق الذبح قلت له هدومه مسلوبه، شلون تريد ربك يلتفت في الناس ويعين العراق ويغفر ذنوبه. نملة تشين نملة أخوان بدون استهزاء، نملة تشين نملة وتحزن من تموت، وتراب النمل تلقاها مقلوبة، واحنا ابن البلد لو مات بالتفجير قبل ما تشيله ربعة فرهد جيوبه. الله الله. مثلنا امس صارت افغانستان، وتدريبه اخس من عندنا منكوبه، لا باقت مخازن لا حواسم صار، ولا قيعان صارت عتها منهوبه، من يوم اللي احنا الخاطر العباس، وهم مثل الخلق وادمنا محسوبة، لو كون بمحرم والتفرهد صار كا حتى الحسين الفرهد. الله الله. ورد قال لي ليش وقت هذا البلد يرتاح؟ ما يرتاح. قلت له لا تظن يرتاح ولا تصدق بهاي القلوب، الى واحد يطفي وعشرة يحرقون كحق البلد من يلعب طوبة. الله. امس جاني شخص قال لي يا شاعر اسئلنك واريد اكتب. قلت له اكتب. قال لي شو اسمك؟ قلت له اسمي يا حسين. الله. قال لي دارك؟ قلت له دار الحرمين. قال لي قلبك؟ قلت له بين القبتين. الله. قال لي شغلك؟ قلت له خادم للحسين. قال حيرتني ايش راح اكتب؟ قلت له امحش ما كتبته وارجع اكتب يا حسين. الله. الله. انا ادري الحمل لو طاح بس اهل اللي يعدلونه. انا ادري الحمل لو طاح بس اهل اللي يعدلونه، وانا ادري بنادم البردان احبابه يدفونه، وانا ادري بنادم المحتاج. اهل الشيمه يطونه، وانا ادري وادري كل الزين، العدة زلم ما ينخطف لونه. وسمعنا بقوة العباس لاجل حسين شال السيف بسنونه. والسلام عليكم. هذا هو.